السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هاد لا فيديو غادي نخدموا واحد ليكزيرسيس كونسيرنون لي بريزم. قبل ما نبداو هاد ليكزيرسيس غندير واحد الغابيل. هنا غنحتاجوا لي لوا دو ريفليكسيون ريفراكسيون اي لي ريفراكسيون ليميت. دونك غنديروا واحد الغابيل دو كور باش نضبطوا مزيان شنو هما لي لوا دو ديكارت، يعني لي برينسيپ ديالنا. عاد باش غنبداو هاد ليكزيرسيس غنخدموا هاد ليكزيرسيس. دونك في الغابيل عندنا غنشوفوا لي لوا دو réflexion. Donc هو البروميير لوا دو ديكارت. هاد الريفليكسيون اشنو كيقول لنا؟ كيكون عندنا واحد الميليو اولا واحد السيستيم اوبتيك، عندنا واحد لا نورمال، كيكون عندنا واحد الغايون انسيدون. دونك غناخدو واحد الغايون انسيدون اي، هذا كيتسمى غايون انسيدون. هاد الغايون انسيدون غيدير واحد لونغل انسيدونس اللي غنسميوها اي ان. دونك هاد اي ان كتسمى لونغل دانسيدونس. دونك هاد الغايون هذا هنا تيكون عندنا مثلا هنا ان ان هنا ان دو. الا سيبوزينا انه غتوقع ريفليكسيون انعكاس، دونك لي لوا دو ريفليكسيون هاد السيرفاس راها بلون او اوموجين. دونك شنو غادي يدير؟ لونغل انسيدونس اكزاكتومون راه هي لونغل ريفليشي. دونك هادي هي اي دو. دونك هذا كيتسمى غايون ريفليشي. دونك هاد الغايون انسيدون هذا الغايون ريفليشي، هادي لونغل اش دانسيدونس، هادي لونغل ريفليشي. دونك بروميير لوا دو ديكارت اش كيقول لنا؟ كيقول لنا انه لونغل انسيدونس اي ان راه اكزاكتومون كتساوي لونغل اش ريفليشي. دونك لي لوا دو ريفراكسيون لونغل اللي كندخلو بها هي نفسها لونغل اللي كنخرجوا بها. هذا البروميير لوا دو ديكارت. كاين دوزيام لوا دو ديكارت اللي هو لوا دو اش، لوا دو ريفراكسيون. دونك لا ريفراكسيون شنو هي انكسار. دونك هي لا ديفياسيون اللي غادا توقع. دونك غادي ناخذ نفس القضيه. عندنا واحد سيستيم اوبتيك، عندنا واحد لانديس ان ان، عندنا لانديس هذا لانديس اوبجي، هذا لانديس مثلا ايماج، عندنا واحد لا نورمال. دونك غادي ناخذ عاوتاني واحد الغايون انسيدون. دونك هنا اي ان. دونك لونغل انسيدونس غايون انسيدون. دونك هاد الغايون غادي ترافيرسي ريفراكسيون، غادي ترافيرسي لي الميليو، مي غتوقع ليه واحد ديفياسيون. دونك هذا هو السونس دو بروباغاسيون ديالو، كون ما تلاقاش لينا مع حتى شي حاجه. دونك هذه هي لو سونس دو بروباغاسيون ريال ديالو، مي غتوقع ليه ديفياسيون. سا ديبون، حنا نشوفوا واش هاد لي زانديس هما اللي غيتحكموا في لا ديفياسيون. سيبوزيو مثلا انه غادا تكبر عندنا هاد لونغل، دونك مهم انها غتوقع ليه ديفياسيون. دونك هنا غتكون عندنا اي دو. دونك هذا الغايون ريفراكتي. دونك الغايون ريفراكتي او لونغل دو ريفراكسيون. اشنو غادي يكون عندنا لوا ديكارت؟ دوزيام لوا ديكارت اش كيقول لنا؟ هاد دوزيام لوا ديكارت كيقول لنا ان ان. شوفوا معايا الميليو اللي فيه لونغل، هذا الميليو دانسيدونس، هذا كامل ميليو دانسيدونس اللي هو ان ان سينيس اي ان ايغالا ان دو سينيس دو اي دو. دونك هذا الدوزيام لوا دو ديكارت. هاد لا ناتور لاحظ انه لي زونغل كيتعلقوا باش؟ كيتعلقوا بلي زانديس. دونك كاينين دو كا. دونك كا ان اللي غادي نشوف مثلا الكا الاولانيه. دونك الا اختارينا واحد الكا ان، هاد لو كا غنسيبوزيو انه ان ان سي ان ان كبر من ان دو. الا كان ان ان كبر من ان دو شنو غادي يكون عندنا الغابور ديالهم؟ سو كي امبليك انه ان ان سور ان دو كيفاش غيكون كبر من واحد. سو كي امبليك جبدوا لينا من هنا ان ان سور ان دو هي سينيس دو اي دو سور سينيس دو اي ان. راه كيفاش دايره سيبيريور ا ان. سو كي امبليك انه اش؟ انها غتكون عندنا السينيس ديال لونغل اي دو راه كبر من السينيس ديال لونغل اي ان. سو كي امبليك ان اي دو. علاش دزنا من هنا ان قلنا اي دو كبر من اي ان؟ راه حيت
لي زونغل اللي غنخدموا ديما لي زونغل كيتعبروا بين الغايون وبين لا نورمال. ديما لي زونغل غيكونوا اونتر كومبري اونتر 0 اي بي سور 2. دونك السينيس ديما كرواسونت. دونك اي 2 راه غتكون كبر من اي 1. ما غيتبدلش الترتيب. دونك لو كان اللي غنبقاو عاقلين عليه هو انه لوغسكو، شوفوا معايا انا عاقل على بواحد الطريقه بحال هكا. دونك الا ترافيرسينا مشينا من الميليو الكبير فيغ الميليو الصغير. الا مشيتي من الميليو الكبير فيغ الميليو لانديس دو ريفراكسيون صغار، اوتوماتيكمون لونغل غتكبر العكس ديالو. دونك شوف كيفاش وقع التحول اللي وقع. دونك من هنا لهنا في هذه الحاله شنو قلنا؟ ان 1 كبر من ان 2. دونك مشيت من الكبير فيغ الصغير. دونك ملي مشيت من الكبير فيغ الصغير اوتوماتيكمون لونغل اشنو دار؟ اشنو وقع؟ صغار لغايه لانديس دو ريفراكسيون. دونك اوتوماتيكمون لونغل غتكبر. دونك هذا لو كا اللي صايبت الياتوار راه كوريسبوندون لهذا. دونك الكا 2 شنو هي لو كا 2؟ نشوفوا الحاله الثانيه كا 2 اللي هي الكا انفيرس. غنعاودوا نفس الطريقه غير هي. دونك اش غتعطينا؟ الا كانت ان 2 هي اللي كبر من ان 1 دونك اوتوماتيكمون واش غنلقاو ان اي 2 غتكون كيفاش دايره؟ صغر من اي 1. دونك هذه هي لو كا الثانيه. نتوما غتعقل عليهم على الريزولتا ديريكت حيت غتعاوننا بزاف ملي غنبغيو نخدموا لي زيكزيرسيس. دونك امتى غيكون عندنا البرانسيب الثالث اللي هو ريفليكسيون توتال. دونك ريفليكسيون توتال هاد لا بارتي مهمه بزاف. امتى كتكون عندنا هاد لا ريفليكسيون توتال؟ غادي نعطيكم بواحد ليكزامبل وغتشوفوا معايا. دونك شنو غادي ندير؟ غناخذ واحد ديوبتر لواحد سيستيم اوبتيك. هذا هو لا نورمال. دونك غادي نختار واحد الغايون انسيدون. ها هو اي الاولاني. هاد الغايون انسيدون وغنسيبوزي انه ديما هاد كتكون ملي كترافيرسي ان 1 هنا عندي ان 2. دونك اوبليغاتوارمون خاص ان 1 يكون كبر من ان 2. هانتوما غتعرفوا علاش. دونك لونغل اللي غيدير هذا اللي هي لونغل اي 1 نسميوها اي 1. هذه هي لونغل انسيدونس. دونك لاحظوا معايا الا مشينا لانديس دو ريفراكسيون صغار اوتوماتيكمون لونغل اش غيوقع لها؟ غتكبر واحد شويه. دونك ها هي مثلا كبر منه. دونك غادي نسميوها اي 1 بريم. غنبدل الغايون يعني غناخذ واحد لونغل اخرى. لاحظوا انه كل ما كبرنا كل ما كتكبر. دونك هذه نسميوها اش؟ نسميوها اي 2. دونك هاد اي 2 حتى هذيك الغايون هاد لونغل غادا تكبر حتى هي اي 2 بريم غتكون كبر من اي 2. دونك ها هي بريم تكون كبر من اي 2. هذه اي 2 بريم حتى غنوصل لواحد. هذا كنقرب لهاد لاكس كنقرب بالزربه. علاش؟ حيت هذه كتكونوا ديما هادو اللي بالخضر وهادو اللي هنا كبر من هاد لي زونغل. دونك ابارتيغ من واحد لانستون هادي ابارتيغ من واحد لونغل شنو غادي نلقى؟ هذه غنسميوها اي ليميت. ابارتيغ من هاد اي ليميت هاد الغايون اللي غادي يدخل غيخرج لينا بواحد لونغل بي سور 2. دونك غيخرج اش بيربونديكولير على لا نورمال. هذيك هي التعريف ديال لونغل ليميت. دونك اشنا هي لونغل ليميت؟ هي يعني واحد لونغل اي كتساوي اونغل انسيدونس كتساوي اونغل ليميت سو كي امبليك انه هذه لا ليميت دو ريفراكسيون. الا كانت اي كتساوي اي ليميت اوتوماتيكمون هذيك اي بريم ولا ار لونغل ريفراكتي ديالها غتعطينا بي سور 2. الا ابليكينا لوا ديكارت شنو غيقول لنا؟ ان 1 فوا سينيس ديال اش دو اي 1 ياك اللي هي اي ليميت لونغل انسيدونس اللي هي اي ليميت كتساوي ان 2 فوا سينيس دو اش ديال لونغل بي سور 2. عقلوا اي ليميت هي واحد اونغل انسيدونس ماشي غير لونغل انسيدونس اللي لونغل ريفراكتي ديالها هي بي سور 2. دونك سو كي امبليك انه سينيس دو اي ليميت شحال غتساوي لينا؟ غتساوي لينا ان 2 سور ان 1. وما نساوش انه هذا الرابور علاش قلنا اوبليغاتوارمون في الاول؟ قلنا اوبليغاتوارمون خصو يتحقق لينا هذا الشرط ضروري. علاش؟ حيت الا كانت العكس كانت ان 1 2 كبر من ان 1 غيخرج لي هذا الرابور كبر من 1 وما يمكنش السينيس ديال شي حاجه تكون كبر من 1. دونك هذا الشيء علاش ها هو هذا العدد خصو اوبليغاتوارمون يكون صغر من 1. باش يكون هذا صغر من 1 دونك خاص ان 2 يكون صغر من ان 1. دونك الا بغينا اي ليميت شنو هي اي ليميت؟ هي السينيس موان 1 ديال اش؟ ديال ان 2 سور ان 1.
متفقين؟ دونك اشنو باش غتفيدنا هاد اي ليميت؟ اشنا هي الفائده اللي غتعطينا هاد اي ليميت؟ دونك اش كتقول لنا هاد اي ليميت؟ كتقول لك كاينين واحد لي كا. دونك لوغسكو لونغل انسيدونس، دونك الا كانت لونغل انسيدونس صغر من اي ليميت، لي غايون كيدوزو هادو هما الشيم، هادو اللي هنا. دونك لي غايون اللي صغر منا، دونك غتكون عندنا اش؟ غتكون عندنا ريفراكسيون، يعني كاينه لا ريفراكسيون ياك. الى لونغل اي ولات ديباسات، دونك حتى توصل لواحد اللحظه اللي غديباسي لونغل لي زونغل انسيدونس، لونغل اي هادو مثلا الى صايبنا نزيد وحده في هاد الشيما. دونك الى اختارينا بحال هكا كبر من اي ليميت، ها هي لونغل انسيدونس. ديما لي زونغل كيتعبروا مع لا نورمال، دونك هاد لونغل راه كبر من لونغل ليميت. الى ديباسات هادوك لي زونغل انسيدونس، دونك كيكون عندنا ريفليكسيون توتال. ريفليكسيون توتال. شنو كنقصدوا بريفليكسيون توتال؟ يعني هاد لونغل اللي غيدخل، هاد لي غايو ما غيترافيرسيوش لينا هادو، دونك غادي يوقع عليهم ريفليكسيون، دونك غادي نرجعوا، دونك حتى حاجه ما غدوز هنا. دونك هاد لونغل هادي اي راه هي نفسها لونغل، يعني غيطبق لوا بروميير لوا دو ديكارت. دونك هذا واحد شي رابيل. في لا فيديو الماجي غنبداو ليكزرسيس ديالنا اللي هو هذا ديال البريزم. دونك شوفوا معايا الفيديو اللي غيجي من بعد، هذا دابا اللي غنخدموا فيه هاد ليكزرسيس.